لهم الثوار بكل حزم منزلين بهم 30 قتيلا. ثم تراجع حزب العمال الكردستاني إلى المزرعة قريبة من البوثة والصهريج والصديدية، ودارت المعارك هناك إلى الساعة 12 ليلا. ثم تدخل الجيش العراقي إلى جانب عصابات حزب العمال الكردستاني وميليشيا جيش الدفاع الوطني وعصابات الجيش الأسدي، واجتاحوا مدينة العربية سورية بأكثر من 10 دبابات عراقية ومصفحة، ودمروا المدينة ب1000 صاروخ تقريبا من نوع جراد وقذائف مدفعية. سقط عدد كبير من الشهداء المدنيين وعدد لا يحصى من الجرحى نتيجة لكثافة القصف العراقي. وقد قام طيران النظام الأسدي الغاشم بمساندة حزب العمال الكردستاني بقصف منازل المدنيين باليعربية مستخدما المجال الجوي العراقي. وإلى الآن لا يزال المعبر والسوق الحرة بيد الجيش العراقي ويجري تسليمها لحزب العمال، ولا تزال هناك اشتباكات بين الجيش بين الحين والأخرى على أطراف المدينة. مصعب مصعب، دعني أسألك، ما هي الأهمية الاستراتيجية لسيطرة القوات العراقية وحزب العمال الكردستاني على هذا المعبر؟ أنتم كناشطين وكجيش حر ماذا خسرتم، أو ما هي التأثيرات التي لحقت بكم جراء السيطرة على هذا المعبر؟ تأتي أهمية معبر اليعربية كونه واحد من 3 معابر رئيسية بين سوريا والعراق، والغاية من السيطرة على المعبر اليعربية هي فتح بوابة للإمدادات الإيرانية والعراقية لإيصالها إلى مطار دمشق ومن ثم إلى باقي المناطق التي يسيطر عليها النظام، ومنه إلى وتكمن أهمية المعبر كونه شريان رئيسي للدعم الإيراني والشيعي والصفوي في لميليشيا النظام في سوريا. مصعب الحمادي الناشط الإعلامي، أشكرك جزيلا، كنت معنا من الحسكة. فر شريف